Classic Burger Store. Classic Burger. Much. I love you so much. انا بقول كلاسيك وانتوا تقولوا برجر. Classic Burger. Classic Burger. Classic. Thank you Classic Burger. راح راح على ال living. شو هيدا؟ مشغول. شو هيدا CLB؟ Classic Burger. روح كده يلا. بعرف. ميرسي Classic Burger. مين اللي مأكلنا؟ كلاسيك برجر. مين اللي مدلعنا؟ مين اللي مأكلنا؟ مين اللي مدلعنا؟ مين اللي مأكلنا؟ مين اللي مدلعنا؟ مين اللي مأكلنا؟ Thank you Classic Burger. مابيل. ايه. انا رح اجي على لبنان، شو بتنصحيني اكل؟ Classic Burger. يا حلوة شعرك داري، Classic Burger حلاكي. Classic Burger. يا حلوة شعرك داري و Classic Burger لا تنسي، بغار عليكي من نسمة، Classic Burger لا تنسي. قول يا حبيبي. ما يا فيش حبيبي. Classic Burger ال black، العيش الاسود. اعترف يا نسيم. Classic برجر. هايدي هايدي دودو. طب انا اشوف اكتشف اسامي جديدة معك. ممكن مية؟ يا زلمة في انا في ديالي عمري. كنت جنبي ما كنتش عايشة. انت مالك؟ انت مال؟ لا لا هاتي يا بنتي علبة. ما وصلش معاك للدرجة اخويا نسيم. Thank you Classic Burger. يكونوا ثلاث سألة وهي مش عاملة شيء. فكرتي يا حبيبي. أدينا. بمسك. يا هايدي من الوجع. يا دي وجع. يا دينا. المدام بيتي بالمنظر ده. بص كده. انا مش حاببتك. الله على اميرتك. انا حاسه الله على الكلام. احبك يا دينا، بحبك يا دينا. احساسي. انا كنت متاكدة أنا عامل زبور. انه امير مع عزيز الشافعي، يعني الاحساس لما يتجمع في اغنية زي دي تطلع الاغنية عامله ازاي يعني. تعال هون، قوم اطلع رز عليك شيء. ما انا طلع لي ولا ما طلع لي؟ طلع لك كلاسيك برجر. كل الناس بيطلع لها كلاسيك برجر. هذا chicken يلا. برجر بيطلع لها الكلاسيك. Thank you Classic Burger. حطها حطها. ممكن صور معكم اعلان بعد الاكاديمي. شو اكلتوا اليوم؟ Classic Burger. Classic Burger؟ معقول؟ كل شيء معقول، بس مع Classic Burger ما في شيء معقول. ليه؟ عشان أنا مش عارفه امسك الساندوتش. يلا كلنا لازم ناكل Classic Burger. Bye ما Bye bye. Take care of yourself. حنان حبيبتي، لا Classic Burger. لا. ما بتحبي Classic Burger؟ Classic Burger يلا خل ما تشيل. مروان يوسف. Classic Burger. يا نسيم. Yes. يا حبيبي. نسيم. شو؟ بتحبني؟ تحبني؟ اخ يا قلبي. لا، بحب Classic Burger اكثر. حنان. شو؟ شلتي Classic Burger؟ يخرب بيتك. وحياة امك في شيء مش مزبوط صاير. كلكم. الكاميرا دي دايما كنت مفرقعة. بحط ابوه على مخك. من النهارده. من النهارده. ما تشيلها okay؟ Okay ما حشيل حلو عم بس. حلو التاتو. حلو.